خوتي السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. نتمنى تكونوا بخير. الفيديو اللي فات شفنا فيه لا ديفينيسيون et la terminologie de l'amortissement. قلنا بلي l'amortissement هي une dépréciation ولا il y a un amoindrissement de la valeur d'un élément d'actif، يعني هي نقص في القيمة ولا في الفالور ديال ان élément d'actif بحال ان اورديناتور ولا une machine بحال هكاك. شفنا ايضا لا terminologie. La terminologie فيها 5 éléments principaux اللي هما la valeur d'entrée ou la durée d'amortissement, le taux d'amortissement, l'annuité d'amortissement et la VN1. ناخذ un exemple simple، مثلا une calculatrice حنا خديناها ب 2000 درهم. 2000 درهم غتكون هي la valeur d'entrée ديال calculatrice ديال l'immobilier. هاد لا كالكولاتريس كتامورتي لينا على 10 ans غتكون هي لا ديوري دامورتيسمون. التو دامورتيسمون كنحسبوه انطلاقا من لا ديوري دامورتيسمون، هو بروبورسيونيل مع بها بروبورسيونيل مع بعضياتهم. غناخدو 100 كنديفيزيوها على لا ديوري دامورتيسمون كتعطينا 10%. لانويتي دامورتيسمون هي شحال نقصات القيمه ديال داك لاموندريسمون. كناخدو في 1 كنضربوها في لو طون كتعطينا 200. في ان 1 كنحسبوها في لو فان د ليكزارسيس كونطابل، ومنها كنعرفوا شحال القيمه شحال جا يساوي كونطابلمون هاد ليموبيلي ولا هاد لي موند داكتيف. هنا في الكا ديالنا عندنا 2000 غنقصوا منها 290 غتبقى لنا 1800. هذا كان غير انا غابيل داكشي اللي شفنا في الفيديو اللي فات، واحد ليكزامبل بسيط باش نفهموا مزيان لا تيرمينولوجي. دابا غندوزو للكوريكسيون ديال ليكزارسيس اللي لاحظت الفيديو اللي فات، كوريكسيون اللي كانت نيت في لا تيرمينولوجي. خديتو من واحد الكتاب ديال لا كونطابيليتي جينيرال. ليكزامبل هذا ليكزامبل 1. ليكزامبل 1 ناخدو اون فوي نحلو مع بعضياتنا ونفهمو مزيان لا تيرمينولوجي. بسم الله نبداو التمرين على بركة الله. عندنا le 23 janvier 2014, une société a reçu de son fournisseur la facture suivante. عندنا facture numéro F785 فيها une machine خديناها ب 300,000 درهم، فيها une remise de 10% ديال 30,000، فيها les frais de transport, les frais d'installation, فيها les frais d'importation et les frais d'enregistrement. عندنا la société règle 70% de la somme par chèque bancaire et 10% et à rembourser dans un 18 mois. Le reste est financé par un crédit bancaire pour une durée de 3 ans. On a un travail à faire. Calculer la valeur d'entrée de la machine. باش نحسبوا لا فالور دونطري خصنا نعرفوا لو كود اكيزيسيون ولا لو كود اكيزيسيون بحال شفنا في الفيديو اللي فات. لو كود اكيزيسيون كنحسبوا انطلاقا من هاد العلاقه، هو لو بري داشا، البري اللي خدينا به هذاك l'immobilier كنزيدوا عليه les frais d'installation, les frais de transport, les frais de montage, les frais d'importation TVA non récupérable. الحساب ليكزارسيس اللي عندنا العناصر يقدروا يتبدلوا بحال كان اللي عندنا هنايا عندنا les frais de transport، عندنا les frais d'installation، عندنا les frais d'importation. les frais d'enregistrement ما كيدخلوش مع لو كود اكيزيسيون، انما كيتزادوا عندهم كونتراست بهم اللي هو frais d'acquisition d'immobilisation كيتحسبوا بوحديتهم، كيتزادوا في الديبي ديال الجورنال بحال اللي غنشوفوا في هذا ليكزامبل. اول حاجه نبداو بها هي نحسبوا الكالكول ديال لو كود اكيزيسيون اللي هي لا فالور دونطري. في او est égal à le coût d'acquisition. ناخدو الفالور اللي شرينا بها البري داشا. هنا عندنا ناخدو بري داشا اور تاكس، كنقصوا منه لي غوميز اللي كانت عندنا بحال حنايا التمرين ديالنا هنايا عندنا اون غوميز دو 10%، يعني غناخدو 270,000 ما ناخدوش 300,000، يعني ناخدو 270,000 غنزيدو عليها les frais de transport 10,000، نزيدو عليها les frais d'installation 35,000، نزيدو عليها les frais d'importation 25,000 وصافي.
ولا لي فري دونجسترومون كيدخلوا ان كونط خاص بهم. التوتال غتعطي لينا 340,000. هذه هي لا فالور دونطري ولا لو كو داكيزيسيون. هذا كان السؤال الاول. دابا ندوزو للسؤال الثاني، باسي لي زيكريتير داكيزيسيون او جورنال. نديرو الجورنال ديالنا وندوزو لي كريتير داكيزيسيون. هذا سؤال سهل. نردو البال غير من داك لي فري دونجسترومون اللي عندنا نديرهم في كونط خاص بهم، ونشوفو لي موين دو بايمون كيفاش تخلصت لينا هاد الماشي اللي خدينا، كيفاش خلصناها، لي مود دو بايمون اللي استعملنا وصافي. هذا هو اللي في هاد التمرين زعما فيه شي حاجه ديال الصعوبه، ما فيهش شي حاجه صعيبه، و اكزرسيس سامبل غير باش اللي مهم هنا هو نركزو على الترمينولوجي ونضبطوها مزيان. انا ناخدو لا دات ديال هاد لوبيراسيون هو لو 23 جانفي 2014. عندنا ناخدو هاد الماشين كتدخل لينا في ماتيريال ايتياج، نستعملو كونط ماتيريال اي اوتياج. numéro de compte ديالو 2332 و TVA طبعا TVA ديما état de TVA récupérable sur immobilisation. حنايا عندنا acquisition ديال ماشين، يعني تكون TVA récupérable sur immobilisation ماشي TVA récupérable sur charge. لو كونط ديالها 3 4 5 5 1. دابا غناخدو داك الكونط اللي قلت لكم ديال frais d'acquisition des immobilisations. Frais d'acquisition des immobilisations le 21 وفي الديبي في الكريدي عفوا غنشوفوا لي مود دو بايمون اللي استعملناهم. عندنا 600 باغ شيك بانكير، يعني تدخل لا بنك في الكريدي مادام فلوس خرج من لا بنك كيتزاد لينا في الديبي وكتنقص في الكريدي. الكون ديالها 5141. عندنا اشاف 100 رومبورسي دون 18 موا، يعني باغ كريدي، يعني شرينا هاد الماشين شريناها باغ كريدي. وفي هاد لوكا خصنا نتبعو مزيان نردو البال واش عندنا بلي دانون ولا موان دانون. بحال هنا عندنا 18 شهر، يعني غنستعملو الكونط ديال فورنيسور دي موبيليزاسيون. ولكن الا كان عندنا مثلا 9 شهور ولا 7 شهور غنستعملو لو كونط ديال ديت سيغ اكيزيسيون دي موبيليزاسيون في لا كلاس 4. حنا غنستعملو هنا فورنيسور دي موبيليزاسيون قلنا حقاش عندنا 18 شهر. و كتبقى لينا 30%. لو ريست اللي هي لو ريست اي فينانسي باغ ان كريدي بانكير، يعني خدينا ان امبران باش نخلصو به هذاك لو ريست اللي بقى لينا. هاد لومبران هو لونغ تير 3 ans، يعني غنديرو امبران auprès des établissements de crédit. Emprunt auprès des établissements de crédit. هكا هذه هي لوبيراسيون ديالنا. دابا نشدو الجورنال شويه طويل شي مشكل نمسحو. نعملو لي كونط ديال فورنيسور دي موبيليزاسيون هو 1 4 8 6. لي كونط كيتحفظوا مع كسر التمارين وكسر الممارسه ديال لا كونطابيليتي. انا اونبران كنستعملو 1 4 8 1. دابا بقى لينا نعمرو لي مونطون. ماتيريال ديتياج كتدخل بلوكو، هذا لوكو داكيزيسيون اللي حسبناه هي لا فالور دونطري. هذيك هو فاش كتسجل لينا في الجورنال 42000. TVA عندنا محسوبه في لا فاكتور هنا. TVA هي 63000. هاد لي فري داكيزيسيون عندنا مونطون ديالهم لي فري دونجسترومون مونطون ديالهم 12000.
لا بونك قلنا 600، يعني خصنا نجمعو هادشي كامل نضربوه في 600 كتعطي لينا 249 ألف. وعندنا فخي دي موبيليزاسيون فورنيسور دي موبيليزاسيون عفوا هو 10%. 10% ضربناها في 415 ألف اللي هو توتال غتعطي لينا 41500. كتبقى لي لو ريست كيبقى لينا اما كنضغطو 415 ألف ونضربوها في 30%، واما نجمعو هادو بجوج نقصوهم من 415 ألف قلنا لا ميم ريزولطا هي 124500. هكا كنكونو دوزنا ليكريتور ديالنا في الجورنال. دابا غندوزو الحساب ديال لانيفيتي والحساب ديال VN1 و لو طون ايضا. نبداو اول حاجه بلو طون. قلنا لو طون كنعملو 100 كنديفيزيوها على لا ديوري. في الكا ديالنا حنا ما عندناش الحساب ديال لو طون ولا د لانيفيتي، بغيت نزيدو لكم باش نوضحو اكثر لا تيرمينولوجي. عندنا 100 نفترضوا حنا بلا دوغي ليوتيليزاسيون هي مثلا 10 سنين، لو طون غيكون 10%. دابا غنحسبوا لانيفيتي غناخدو لا فالور دونطخي اللي هي 340 ألف غنضربوها في 10%، سهله هي 34 ألف. وكتبقى لينا VN1 عادة كتساوي لينا VE ناقص كوميل دامورتيسمون. بما ان حنا افترضنا بلي هذا اول عام، يعني هذا اول عام ديال لامورتيسمون، يعني الله خدينا لا ماشين، يعني غتكون عندنا كوميل دامورتيسمون هو نيتو لانيفيتي. يعني غنديرو 340 ألف نقسمنا 34 ألف هي تكون زين. نحسب هاد الكالكولاتريس 340 ألف ناقص 34 ألف هي 306. تما كيف ما شفتوا معايا ما كاينش زعما شي حاجه صعيبه اللي كتحتاج زعما نخافوا منها ولا شي حاجه. فهاد لا تيرمينولوجي كتبقى يعني شي حاجه ديال الاول ساهله بزاف. تقدر تكون كاينه صعوبه في لامورتيسمون ديغريسيف، هذيك اللي كتشكل صعوبه من بعد التلامذ، ولكن ماشي مشكل ان شاء الله نشرحوا كلشي مزيان ونفهموا كاملين. هذه هو كلشي الفيديو ديالنا اليوم. نتمنى يكون عجبكم. الا عجبكم ما تنساوش ديروا لي جيم وابوني. وشكرا حقاش شكرا على وقتكم تفرجوا في الفيديو. بسلامه.